داليا نعيم. نعم. شنو الحالة الاجتماعية حاليا، متزوجة؟ يعني اتصور هذا الشيء يخصني، يعني مو ضروري الناس تعرفه. انا ضد انه اني اطلع حياتي للعلن، يعني انا ضد. انت مو تقول متزوجة، قلت قد متزوجة. قوية هاي. اي اكو فرق. لا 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 لا. ليش حياتك، سؤال، انت حياتك الخاصة ما نعرف انت متزوجة منو، طلقتي من منو، تحبين منو، عكس بقية الفنانات نعرف متزوجين مرة ومرتين ثلاثة، انت ليش ضامتي علينا؟ خايفة لا ياخذوه؟ ممكن ياخذوا، ليش؟ الرزق ما ينحكي. مو يعني ممكن ياخذوا، ليش؟ جزاني احبه، غار عليه، ما احب احد يشوفه، مو غلط. يعني ممكن يخطفون زوجك؟ لا لا، مو لا، انا ما اقصد هيجي، بس انا ضد انه يعني هاي حياتي خاصة، ما احب انه تظهر للعلن، يعني مو غلط. صحيح. كل واحد طبعا يعني انا لو ما كان هماتين. زين شو يشتغل؟ شنو مواصفات فارس احلامك؟ شنو هو؟ يشتغل. شنو هو؟ غير نعرف. يشتغل فايق، ليش انه يتزوجون واحد ما يشتغل؟ الله، هذا شلون صار؟ انا اسف، يشتغل فايق. والله العظيم مو شرط. لا عاد الاسد منين؟ ليش تحكينا؟ صدق الاسد منين؟ صدق يعني حبيبك يشتغل فايق. لا لا والله مو شرط استاذ، ويعني الامانة مو شرط، يعني ممكن اني احبه لانه خلوق، نائب يجوز، اي اخلاقه عالية، اخلاقه عالية، عنده مبادئ، مو زين.